فرنفون. عند فرنفون. قد ايه صار لك مو ماكل؟ والله ما بعرف، ما يضحك علي. يوم لا يوم ايه صحن خبيز صغير يضحك علي. على الحاويات ما في عنا اكل، انضرب بيتنا، العالم عم يدوروا على لقمة الاكل، عم نروح المجابل عم ندور على الاكل، ما في اكل عنا، عم نموت من الجوع. من يومين دخت وقعت من فوق لتحت من قلة الجوع، ما في اكل، ما عم نمرق. عم ناكل حشيش، عم نلملم حشيش، ما في اكل، ما في عنا شيء، عم نروح المجابل، عم نروح عم ندور، ما حدا عم يعطينا. عشاش في بدهم يفتحوا الطريق ما فتحوه، عشاش بدهم يفوتوا معاناة ما فاتوا. افتحوا الطريق خلينا نروح. هاي خبز معفن، هاي خبز معفن، هاي خبز معفن عم ناخذه وناكله. هذا خبز معفن يا عالم يا عرب، نحن بدولة إسلامية، بأغنى دولة بالعالم، عم ناكل خبز معفن من على المزابل. سميناها فرح على نية إنه تاخذ نصيب من اسمها إن شاء الله. مو منظر بنت فرحانة، مو منظر بنت عايشة بحياة، يعني إنه لازم تعيش بسلام. من يوم انعاشت لهلا، من يوم خلقت لهلا ما عاشت يوم فرح. ما في، مو طفلة، يعني مو طفلة عم تنازع قدام أهلها وأهلها مو قدرانين يعملوا لها شيء يعني. يلا خالص خالص. يلا خالص عمو. خالص عمو خالص، يلا.